بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. إذا لنا عودة مع التلاميذ والتلميذات ديال السنة الثانية بكالوريا في الدرس ديال لي نومبر كومبلكس. بطبيعة الحال هذا من الدروس الأساسية في السنة الثانية بكالوريا. بالنسبة لي نومبر كومبلكس باش ندير واحد المدخل اللي هو لي زونسومبل دي نومبر. بطبيعة الحال أول ما تعرفتوا على لي نومبر تعرفتوا على لي نومبر اونتي ناتوريل، من بعد تعرفتوا على لي نومبر غولاتيف لي زونتي غولاتيف لونسومبل زد، من بعد تعرفتوا على لي نومبر ديسيمو، من بعد تعرفتوا على لي نومبر غاسيونيل، ثم لي نومبر غير. بطبيعة الحال هاد لي 5 اونصومبل الى حدود السنة الأولى بكالوريا كنتو كتعاملوا مع لي نومبر غير. اللي بخلاصة اللي ممكن نوضحوه هو أن في لي زونصومبل كل ما الإنسان كيتبلوكا في واحد لونصومبل كيحاول يديبلوكي لا سيتياسيون بأنه يكريي ان اوتر اونصومبل اللي كبر منه يانسي دو سويت، يعني على حسب البوزوان ديال الانسان، على حساب العدد ديال لي زونسومبل اللي عندنا، الى اننا وصلنا لار. في ار وصلنا لواحد البلوكاج اللي هو اكس او كاري ايكالا باغ اكزومبل موان 3. كنا كنجيو كنديرو اس دون ار ايكالا اونصومبل فيد، او مثلا ملي كتكون عندي واحد ليكواسيون اكس او كاري بلس 4 اكس موان 1 ولا بلس 1 ايكالا 0. نديرو مثلا نديرو هنايا كدا وهنا 4 هادي اكس. مثلا ملي كنجيو كنخدمو دلتا كنقولو دلتا هي بي او كاري موان 4 ا سي، الوغ دلتا هي 1 او كاري موان 4 فوا 1 فوا 4 اللي هي 1 موان 16 اللي هي موان 15. اون فوا كنوصلو ان دلتا انفيغو 0 على حسب القاعده، اذا لونسومبل ايكالا ensemble vide. L'ensemble de solution هو ensemble vide. اذا هذا البلوكاج ملي وصلنا ليه بطبيعه الحال كنا كنقولوا اننا عندنا ensemble vide. بطبيعه الحال ما يمكنش يبقاو واقفين هنايا، خصوصا لي بيزوان ديال الانسان غدا وكتزاد. اذا غيطرى لنا واحد الاضافه، واحد الطفره نوعيه بطبيعه الحال في لي ماتيماتيك كامله، اللي هي اننا نكريو واحد لونسومبل جديد اللي غنسميوه لونسومبل سي، اللي هو لونسومبل دي نومبر كومبلكس. بطبيعه الحال التفاصيل وكذا اعتقد لا يتسع المجال، ولكن اللي مهم عندنا ان في لونسومبل سي هو بطبيعه الحال مجموعه الاعداد اللي كاينه في ار كلها، وغنزيدوا عليها واحد ليليمون اي. هذا ليليمون اي اللي هو عنده خصوصيه ان اي او كاري ايكالا موان 1. هذه غادي نشرحوها من بعد واحد شويه. الوغ اي او كاري ايكالا موان 1 معناه اننا فقط على لونسومبل ار اضفنا واحد لو نومبر اي، نقولوا حنا ان نومبر ايماجينير، عدد تخيلي. هذا لو نومبر ايماجينير اللي هو اي عنده واحد الخصوصيه اللي هي ان اي او كاري ايكالا موان 1. بطبيعه الحال غتجيو غتقولوا لي راه ما يمكنش يكون شي عدد اس 2 يعطيني موان 1. كنقول لك ما يمكنش يكون في ار اي، ولكن ممكن يكون في لونسومبل سي، وبالتالي غيولي عندنا ان سيزيام اونسومبل اللي هو لونسومبل سي، لونسومبل دي نومبر كومبلكس. بطبيعه الحال الكاركتيرستيك ديال هاد اي غادي نشرحوها بعجاله. كلنا شفنا لا تريغونوميتري مزيان، غنشوفوا لو سيركل تريغونوميتريك. كنقول هادشي راه بعجاله لاننا باش ندوزو للدرس خصنا نكونوا فاهمين شي امور، لان ملي غيجي شي واحد يقول لي اي او كاري ايكالا موان 1 يقول لي ما يمكنش. نشوفوا شنو هي الخصوصيه ديال لو نومبر اي. بطبيعه الحال حنا شفنا لو سيركل تريغونوميتريك وقلنا ان هنايا فين كاين بطبيعه الحال هنا الواحد، هنا موان 1. واخا على اساس اننا هاد لو نومبر اي ما خديناش فلاكس دي زابسيس، وانما خديناه فلاكس دي زوردوني. معناه الا كانت هذه هي واحد هذه واحد، دونك هذه غتكون واحد اي، هذه جوج اي يانسي دو سويت، هذه 3 اي يانسي دو سويت، هنايا موان 1 اي يانسي دو سويت. الوغ حنا بالنسبه لنا كنقولوا انه شنو هو هذا لو نومبر اي؟
ملي كنجي كنقول 1 فوا اي ايكالا اي، معناه الخصوصيه اللي كاينه في لو نومبر اي هو انني اون فوا كنضرب في لو نومبر اي كندير روتاسيون دو بي دومي، معناه روتاسيون دونغل بي دومي. معنى دونغل بي دومي في لو سونس بوزيتيف بطبيعه الحال، حنا كاملين شفنا لا تريغونومتري. روتاسيون دو بي دومي معناه انني كنت هنايا ملي غندير روتاسيون دو بي دومي راه غنولي هنايا. الوغ 1 فوا اي ايكالا اي. مزيان. الى زدت ثاني معناه الحاصله اللي ولات عندي دابا هنا هي اي. الوغ الى عاود ضربت اي فوا اي، هاد اي عاود ضربتها فوا اي، قلنا غنشوف لو سونس بوزيتيف ياك. و بي دومي فين غنكون؟ غنكون هنايا. شنو هي هادي؟ الا كان هذا يكون موان زان. الوغ اي فوا اي ايكالا موان زان، دونك اي او كاري ايكالا موان زان. من هنا جاتنا هاد القاعده ديال ان اي او كاري، ولا الكاركتيرستيك ديال اي او كاري ايكالا موان زان. من هنا جاتنا ان اي او كاري ايكالا موان زان. الوغ بالنسبه لي نومبر كومبلكس، حنا عموما كنا ملي كنتعاملوا مع لي زونسومبل حتى لونسومبل ار كنا كنتعاملوا دون مانيير لينيير. مزيان. بالتالي كانت لا ريبريزونطاسيون اللي عقلتو ملي بديتو لي نومبر ريلاتيف كنتو درتو لا ريبريزونطاسيون في لاكس، في لا دروات غرادوي، لا دروات نيميريك. هنا كاين 0، هنا 1 2 3 موان 1 موان 2 موان 3. المهم كنبقاو غاديين حتى بلوس انفيني، هنا غادي حتى الموال انفيني. بطبيعه الحال هنا كاين دون مانيير كونفونسيونيل هادو لي نومبر بوزيتيف وهادو لي نومبر نيجاتيف. بطبيعه الحال هادشي في ان وفي زد وفي دي وفي كيو وفي ار. مزيان. لافونتاج هادشي اللي كنا كنتكلموا عليه دابا في لافونتاج اللي كاين في لي نومبر كومبلكس هو ان عندنا ان دوزيام اكس. هاد لاكس اللي كان عندنا هذا كانت عندنا الاعداد في اكس واحد. دابا غيوليو عندنا دو اكس. غيولي عندنا هاد لاكس هذا اللي كنتكلموا عليه دابا، وغيولي عندنا ان دوزيام اكس اللي هو لاكس دي زوردوني. اذا غيولي عندنا لاكس دي زابسيس اي لاكس دي زوردوني، سكي في لو نومبر كومبلكس غيوليو فيه دو بارتي. عموما كنمثلوا ولا كنشيروا لو نومبر كومبلكس بزد، وكنقولوا انه ايكالا ا بلس اي بي على اساس انه فيه دو بارتي. لا بارتي réelle, une partie réelle et une partie imaginaire. Imaginaire. إذا عندنا une partie réelle اللي فيها هاد A و la partie imaginaire. La partie réelle هي la partie ديال les axes ديال l'axe des abscisses، و la partie imaginaire هي la partie ديال l'axe des ordonnées. معناها لي B كاينين هنا، لي A كاينين هنايا. وبالتالي ملي كيجي مثلا شي واحد وكيقول لي ناخذوا الغرادياسيون مزيان. دونك الا كانت هذه 1 2 3 4 et ainsi de suite، moins 1 moins 2 moins 3، هنا كاينه i 2i 3i 4i moins i moins 2i moins 3i moins 4i. alors ملي كيجي شي واحد يقول لي z1 égale 2 plus 3i، يكفي اننا نمشيو هنايا لا بارتي ريال هي لاكس دي زابسيس. دونك هنا في كاين 2 3i 1 2 3 3i. اذا هذا هو z1. إلا خدينا مثلا Z2 هي moins 2 ولا moins 1 مثلا moins 1 plus 2i. كنقول moins 1 هي هذه plus 2i هي هذه. alors كتولي عندي Z2 هنايا et ainsi de suite. المهم عموما ليسونسيال ان لو نومبر كومبلكس كنكتبو بهذه الطريقه. هذه كتسمى لا فورم، هذه Z égale à A plus IB كنسميوها لا فورم الجبريك. مزيان. الوغ بالنسبه لا فورم الجبريك اللي قلنا هي A plus IB غنديروا واحد المثال بسيط لانه كيعطيوني اون فورم كيلكونك ديال لو نومبر كومبلكس وكيطلبوا مني في التمارين الاولين غالبا في لي سيري ديال لو نومبر كومبلكس. مثلا كيجي كيقول لي Z1 ايكالا 1 plus 3 plus i 1 sur 3 plus i. Maintenant, nous un deuxième exemple, Z2 égale à 5 plus 3i facteur de 2 moins 4i. Maintenant, qui voulait donner la forme algébrique du nombre complexe Z1.
حنا بالنسبه لنا هنايا كنخدموا بالكونجوغي. اي تذكير بالقواعد ملي كنقولوا ان زد هو ا بلس اي بي، ليكسبريسيون كونجوغي ديال زد هو زد بار، كنديروا واحد لا بار فوق من لو نومبر، زد بار هو ا موان اي بي. عموما في الجرافيك الى قلنا ان هذا هو ا وهذا هو بي، سكيفي بالنسبه لنا هذا هو لو بوين ام دافيكس زد 1. الى كان هذا هو زد 1 راه نورمالمون ام بريم دافيكس زد 1 بار كيكون هنايا. علاش؟ لان عندهم ا، اذا ا هو نفسه نفس ا، وهنا عندي بلس اي بي، هنا موان اي بي. الوغ الا كانت هذه هي بي، هنا غتكون موان بي، سكيفي لا ريبريزونطاسيون جرافيك ديالهم راه كتكون بهذا الشكل. معناها الا كان زد 1، الا كان ام دافيكس زد 1 راه ام بريم دافيكس زد بار 1 راه غيكون هنايا. المهم نرجعوا لهنايا. الوغ الا بغينا نحيدوا اي من الدينوميناتور، نورمالمون الخدمه اللي خصنا نديرو هو انني نضرب 3 بلس اي، غنضربها في 3 موان اي، والفوق 1 3 موان اي. بطبيعه الحال فوق والتحت ضربنا في لو ميم نومبر. الوغ زد 1 ايكال هذه ايدونتيتي ماركابل اللي هي 3 او كاري موان اي او كاري، والفوق تبقى عندي 3 موان اي. الوغ زد 1 ايكال 3 او كاري اللي هي 9 اي او كاري موان 1 مع هاد الموان هي بلس، دونك بلس 1، والفوق 3 بلس اي. الوغ زد 1 ايكال 3 بلس اي سور 10، وغنحاول ما امكن نكتبهم في لا فورم الجبريك. الوغ زد 1 ايكال 3 sur 10 plus 1 sur 10 i, et comme ça on a la forme algébrique du nombre z1. Pour le nombre z2 بطبيعة الحال هنا عاطيني واحد ليكسبريسيون اللي خصني بكل بساطة نديفلوبيها. الوغ z2 égale à 5 fois 2 اللي هي 10, 5 fois moins 4 donc moins 20 i, moins 3i fois 3i fois il y a 6 i, et 3i fois moins 4i, 3 fois 4 ça fait 12, i fois i هي i au carré اللي هي moins 1 مع هاد الموان هي plus, donc plus. Alors z2 égale 10 plus 12 هي 22, moins 20 plus 6 هي moins 14 i, et comme ça on a l'expression ou la forme algébrique du nombre complexe z2. ندوزو مباشرة la forme trigonométrique. La forme trigonométrique d'un nombre complexe. Alors, قبل ما نتكلموا على لا فورم تريغونومتريك خصنا نتكلموا على جوج ديال لي نوسيون مهمين في لي نومبر كومبلكس اللي هما لو مودول اي لارغيومون. الا كان عندي لو نومبر زد اللي هو ا بلس اي بي، لو مودول باش نشرحوه هنايا مثلا الا خديتي ان بوين ام لا فيكس ديالو هو زد 1 ام 1 زد 1 هذه هي ا وهذه هي بي. ملي كنقول لو مودول دو زد كنرمزو ليه بهكا بحال الرمز ديال لا فالور ابسولو. لو مودول هو لا ديستونس اونتر لوريجين دو روبير اي لو بوين ام 1، معنا هاد المسافه. وحنا كنعرفوا ان بهاد المسافه هادي عندنا هنا ان تريونغل ريكتونغل، دونك هادي او كاري كتساوي هادي او كاري بلس هادي او كاري. الوغ بالنسبه لنا هادي راه هي ا وهادي هي بي. الوغ ديما كتعطينا لا غاسين ديال ا او كاري بلس بي او كاري، كنيجليجيو هاد اي وكناخدو بي، دونك بلس بي او كاري ديما بلس. اكزومبل مثلا زد 1 هي 2 بلس 3 اي زد 1 لو مودول ديالها ايكالا لا غاسين دو 2 au carré plus 3 au carré, donc la racine de 4 plus 9, il y a la racine de 13. Il a dit Z2, il y a moins 1, moins 5i. Alors, le module de Z1 égale à la racine de moins 1 au carré plus moins 5 au carré. Il y a la racine de 1 plus 25, il y a la racine de 26. هذا بالنسبة لو مودول. l'argument هو هاد لونغل اللي كاين نسميوه حنا تيتا اللي كاين ما بين لاكس دي زابسيس وهاد او ام. الى عقلتوا في لو سيركل تريغونومتريك كنا كنعتبروا ان لو بوين انيسيال في الديبار ديالنا ديما كيكون هنايا في لاكس دي زابسيس وديما كيكون هنا على اليمين. الوغ بالنسبه لي انا ملي كنتكلم على ان لو بوين ام كاين هنا، يعني كنفترضوا انه راه لو بوين ام كان هنا وبدا كيتحرك حتى وصل لهاد لو بوين، حتى وصل هنا الام 1. الوغ حنا بالنسبه لنا
فين هو هذاك لونغل فورني في لا روتاسيون اللي هو هاد تيتا. دونك تيتا هو لونغل اللي كاينه ما بين لاكس دي زابسيس و او ام ان، ما بين هاد لونغل هذا ما بين هذا و ام ان. الوغ هذا كنرمزو ليه بلاغيومون. لاغيومون دان نومبر كومبلكس كيفاش كنحسبوه؟ غادي ناخذ واحد اكزومبل وغادي نرجعوا نردكم للدرس ديال لا تريغونومتري باش ناخذوا منه جوج ديال الحوايج. مثلا الا خدينا زد 1 ايكالا 1 بلس اي، بطبيعه الحال هذه كنسميوها لا فورم الجبريك. مزيان. الوغ جاو قالوا لي في السؤال دوني لا فورم تريغونومتريك du nombre Z1. Alors, أول حاجة كنديروها on doit calculer le module ديال Z1 اللي هو la racine de 1 au carré plus 1 au carré, puisque هذه راه 1i يعني b راه هي 1 égale la racine de 1 plus 1 اللي هي la racine de 2. Une fois كنلقاو le module كنرجعو كنقولوا أن Z1 اللي هو 1 plus i, donc Z1 égale on doit factoriser بهذاك le module اللي هو racine de 2 facteur 2 كنديرو هنا 1 sur racine de 2 كناخدو a sur le module plus 1 sur racine de 2 i هنا b sur racine de 2. معناه نشوفوا هنا شنو كنديرو نورمالمون الا كان z هو a plus ib لا فورم تريغونومتريك كنلقاوها باش كنديرو لو موديل ديال z facteur 2 a sur le module de z plus i b sur le module de z. Alors, نرجعوا لهنايا دونك z1 égale la racine de 2 هنايا خصنا نحيدو لو راديكال من لو دينوميناتور سكي فيها تعطيني racine de 2 sur 2 plus i racine 2 sur 2. مزيان. هنا ملي كنتكلم هنايا كيجي كيقول لي نورمالمون لا فورم تريغونومتريك هي انني كندير لو موديل نسيت قبيله ما قلت لكمش ان لو موديل كنرمزو ليه ب r. الوغ هو r فاكتور 2 cos θ plus i sin θ. معنى ان a sur le module de z راه هو الكوس θ و b sur le module de z راه هو sin θ. الوغ بويسكو هنا كنتكلموا على كوس والسين ديال واحد لونغل كالكونك كنقول مع راسي غاسين دو 2 sur 2 لي غاسين 2 sur 2 كيفكرني بشي حاجه. غنرجعوا لذاك الطابلو اللي كنا درناه ابتداء من 3 كوليج في لا تريغونومتري. كنا درنا هاد الطابلو كنا درنا فيه السينوس الكوسينوس كنا درنا 0 بي sur 6 pi sur 4 pi sur 3 et pi sur 2. إلا عقلتو كنا 0 1 demi racine 2 sur 2 racine 3 sur 2 et 1 وكنقلبو هنا 1 racine 3 sur 2 racine 2 sur 2 1 demi 0. Alors كنقول فين كاين الكوس ديال racine 2 sur 2. الكوس racine 2 sur 2 كيعطيني pi sur 4 والسين ديال racine 2 sur 2 كيعطيني بي سور 4. بطبيعة الحال نفس الزاوية كنقول كوس تيتا سين تيتا معناها نفس الزاوية. الوغ زد 1 ايكالا racine de 2 cos تيتا بلس اي سينوس تيتا. تيتا شنو هي قلنا هي بي سور 4 بي سور 4 والسين ديال بي سور 4 et comme ça on a la forme trigonométrique du nombre Z1. Alors, عطاونا هما لا فورم الجبريك وحنا لقينا لا فورم تريغونومتريك. كنتمنى ان هذا الشرح يكون واضح. بطبيعه الحال هذا فقط الجزء الاول من لي نومبر كومبلكس. اللي مهم هو انكم تخدموا على شي امثله بحال هكا تاخذوا لا فورم الجبريك ديال بليزيور نومبر وتعطيو لا فورم تريغونومتريك ديالهم والعكس يعني لا فورم تريغونومتريك لا فورم الجبريك. نستعنوا بهذا الطابلو وفي الجزء الثاني غادي نوقفوا على واحد الحاجه اخرى غنحتاجوها من غير هذا الطابلو وغادي نشوفوا شي امور اخرى عندها علاقه بلا فورم الجبريك لا فورم اكسبونونسيال لا فورم تريغونومتريك ريدويت وبطبيعه الحال غنشوفوا لابليكاسيون ديال لي نومبر كومبلكس في لا جيومتري. اتمنى ان الشرح يكون واضح. حظا سعيدا. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.